سلام وأهلا وسهلا بيكم في أول حلقة من سلسلة إلى العمق الكتاب المقدس. النهاردة هنبدأ مع بعض بحث جديد وعميق في الكتاب المقدس، مش مجرد تفسير عادي للكلمات، ده كمان شرح للحروف وليه كل حرف في الكتاب المقدس اتكتب في مكانه وإيه الرسالة اللي الحرف ده عايز يوصلها. هنشوف مع بعض إزاي الآيات اللي كلنا حافظينها فيها أسرار مستخبية جوه الحروف والمعاني الأصلية، وهنعتمد في دراستنا على النسخة الأصلية، وفي حالتنا دي هي اللغة العبرية للعهد القديم. النهاردة هنبدأ مع بعض في أول كلمة من أول آية في الكتاب المقدس، وهي كلمة في البدء أو بالعبري بريشيت، اللي هي تتقسم ب يعني بي أو في، بريشيت يعني البداية أو البدء. لكن احنا هنحلل مع بعض الكلمة حرف حرف ونشوف معناها ايه. بس قبل ما نبدأ لازم تعرفوا ان اللغة العبرية لغة حية في تركيب كلماتها، يعني الكلمة مش مصمتة وخلاص، لا، الكلمة عبارة عن حروف ليها معاني منفصلة، لما بتتجمع مع بعض بترسم لينا لوحة جديدة خالص ليها معنى جديد اللي هي الكلمة نفسها. زي مثلا ايه؟ كلمة أب بالعبري اللي هي آف، عبارة عن حرفين، أول حرف ألف وده بيرمز للقوة، وتاني حرف ب اللي هو اسمه بالعبري بيت وده بيتنطق ب أو ف ومعناه البيت أو العيلة. فلما نجمعهم مع بعض تبقى قوة البيت أو قوة العيلة. فالأب في اللغة العبرية مش مجرد هو الوالد، لا، هو قوة البيت أو قوة العيلة، وهكذا. بس قبل ما نبدأ لازم نتفق على 3 نقط أساسية عشان نفهم كل اللي جاي. أول نقطة، كل حرف ليه شكل بيرمز لشيء، وهنعتمد على الشكل القديم من الحروف مش العبر الحديث اللي بنستخدمه دلوقتي، لأن ده الشكل اللي اتكتب بيه العهد القديم أيام موسى النبي لما بدأ يكتب سفر التكوين. تاني نقطة، كل حرف ليه اسم، والاسم ده ليه معنى معين، والمعنى ده بيوصل رسالة. تالت نقطة، كل حرف ليه مدلول عددي، يعني الحروف نفسها ممكن تستخدم كأرقام. اتفقنا؟ خلينا نبدأ. أول حرف من كلمة بريشيت هو حرف البيت زي ما قلنا قبل كده، وده بالمناسبة تاني حرف في ترتيب الأبجدية العبرية. شكله الأصلي عامل زي الخيمة، واسمه بيت يعني منزل أو عيلة زي ما قلنا في الأول. الحرف التاني ريش، شكله القديم كان كده، عامل زي راس من الجنب أو يعني بروفايل، واسمه ريش من كلمة روش يعني راس. دول مع بعض بيكونوا كلمة بار، أو لما نقسمها تبقى راس البيت أو العقل بتاع العيلة، ودي على بعض كلمة عبرية معناها ابن. تلاقوها موجودة في كلمة برنابة اللي هي عبارة عن بار يعني ابن، ونبا يعني نبأ أو نبوة، وعلى بعض بنترجمها ابن الوعظ أو ابن النبوة. بالمناسبة في كلمة تانية في العبري معناها ابن برضو، وهي بن، زي كلمة بنيامين يعني ابن اليمين. ولو حبينا نشرحها بنفس الطريقة هي بيت نون، بيت يعني بيت أو عيلة، ونون يعني حياة أو بذرة، يعني الابن هو بذرة العيلة أو حياة البيت. طيب الحرف الثالث هو الألف. شكله زمان كان كده، تقريبا عامل زي أكنه راس طور بقرنين، وده بيرمز للقوة زي ما قلنا في الأول، واسمه ألف جاي من كلمة ألوف يعني بطل أو عظيم. الحرف ده في أغلب الأوقات بيرمز لله لسببين، لأنه بيدل على العظمة، ولأن هو أول حرف في الأبجدية العبرية. فلو رجعنا أول 3 حروف هنلاقي معناها بار يعني ابن، وألف ترمز لله، فنقدر نقول رموز أول 3 حروف معناها ابن الله. رابع حرف الشين، وده شكله كان كده زي الشوكة، وشكله القديم قريب كتير من شكله الحديث، وبيرمز للدمار. وكلمة شين جاية من كلمة شن يعني سن من السنان، والسنان تعرفين وظيفتها تطحن وتسحق الأكل عشان تتهضم. الحرف الخامس يود، كان شكله كده عامل زي الإيد، بيرمز للإرادة، واسم يود جاي من كلمة ياد بالعبري يعني إيد أو يد. خلينا نراجع مع بعض أول 5 حروف. بار يعني ابن، ألف الله، شين سحق أو طحن، يود يعني يد أو إرادة. آخر حرف معانا حرف الطاء،
وده بالمناسبة آخر الحروف الأبجدية العبرية. اسمه طاف يعني علامة، وده يخلينا نسأل سؤال: إيه هي العلامة؟ الكتاب المقدس بيحكي لنا على سمعان الشيخ اللي لما شال المسيح على إيده تنبأ وقال: ها إن هذا قد وضع لقيام وسقوط كثيرين ولعلامة تقاوم. وإيه هي العلامة دي غير علامة الصليب؟ عارفين طب شكل الحرف ده في العبر القديم كان إيه؟ مش هتصدقوا، شكله كان كده. فلو رجعنا الكلمة على بعض هتبقى بار يعني ابن، ألف الله، شين سحق، يود إرادة، طاف علامة. نربطها مع بعض هتطلع ابن الله سحق بإرادته على الصليب. ايه رأيكم؟ رائعة مش كده؟ ده في أروع من كده كمان. الأروع ان ربنا قال لنا الكلام ده في الكتاب المقدس واحنا ما خدناش بالنا. عارفين امتى؟ نفتح مع بعض سفر أشعياء اصحاح 46 آية 10. الآية بتقول ايه؟ مخبر منذ البدء بالأخير. يعني ايه؟ يعني ربنا بيقول لنا ان انا من الأول هشرح لكم عن اللي هيحصل في الآخر. طب ايه هو اللي هيحصل في الآخر غير الخلاص اللي ربنا هيبعت ابنه الوحيد الله الكلمة عشان يخلصنا كلنا؟ فربنا بيقول لنا ان انا في اول كلمة هشرح لكم عن اللي هيحصل في الاخر خالص اللي هو الخلاص. مش بس كده، ده استخدم اول كلمة، ما قالش اول كلمة، قال منذ البدء، اللي هي نفس الكلمة اللي ربنا شرح فيها في البدء. في اروع من كده؟ لا بس على فكرة الموضوع ما انتهاش، ده احنا لو كملنا كمان هتلاقوا عجائب اكتر من كده بكتير. يعني مثلا ليه ربنا يبدأ الكتاب المقدس بحرف الب اللي هو تاني حرف في حروف الأبجدية؟ ليه ما بدأهوش بحرف الألف اللي هو أول حرف وبيرمز لله؟ طب ليه آدم اتسمى آدم ما تسماش أي اسم تاني؟ هل الاسم صدفة ولا كان ليه رمز وبيوصل رسالة؟ وحاجات تانية كتير قوي هنتكلم فيها في الحلقة الجاية بنعمة ربنا. فعشان تتابعونا اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان أول ما تنزل الحلقة توصل لكم. نشوفكم الحلقة الجاية. سلام.